Salam Ibna, j'espère que vous allez toutes bien. Enfin, لحقت la vidéo تاع mes achats en ligne, soit Facebook ou là Instagram. Donc, في la période تاع le confinement, كنت نشري en ligne. Donc, نبداو بلي articles اللي شريتهم directement. Donc, premier article هو هاد العباية et bien sûr mon chat. كل ما نجي نفيلمي يجي في الطريق. l'essentiel كيما قلت لكم شريت هاد العباءة اللي بزاف هايله بزاف براتيك خفيفه قماشها هايل قماشها ماشي هذاك لو جور اللي يتكرفص قماشها شغل شايد روحو او ميم طون بارد وراهم اون طوندون شغل يلبسوهم تلبس مع كامل باسكات تلبس مع دي طالون مع لي صندال بلاير لي براتيك هكا تما تاع خرجه تاع فيت في كيما شتوني نوريكم في القماش تاعها بون لا كولور ما هيش تبان اكزاكت اي تبان بوردو مي هي نو ماشي بوردو هي ريحه شغل لوبرجين كيما لهنا شتو لي مونش تاعها يجو بزاف عراض ستيل كيمونو وتجي دوبلي سي بور سا تجي واقف هنايا لا كولور راهي تبان ا بوبري وي اوبرجين هادي لا كولور سينو القماش تاعها ما ديما نقول كيما قلت لكم بارد خفيف وتتلبس يعني معاها فسال تحت من تحت اونيك كيما انا نلبسها مع بونطالون او بول نوار وتقدروا تماريوها مع نيمبورط كال كولور. لهنا هاكم تشوفوا كيفاش دايره كامل لا كولور تاعي هي اغوش دوزيام اغوش كاينه داك الباج ابري تاعي هذيك هي لا كولور اي فوالا هي ليك بورتي كيفاش تجي بزاف شابه. لو دوزيام ارتيكل هو هاد لا روب دانتيريور اللي كانت خالتي شراتها لي نقولها ميرسي بوكو ربي يحفظك ان شاء الله. نوريكم فيها انا شفتها في فيسبوك وقلت لها جابتها لي كيما شفتوا خرجوا هادو تانيت خرجوا هاد الصيف تسماكم شايفينهم ديجا فيها بليزيور كولور. انا خيرت هادي بلو نوي فيو كنحب البلو فيها هاد لي ديتاي هاد لي كولور تانيت زادوا فيها النص لورانج الروج بلو سيال هاد الدوري ولا برودري تاعها كيف قماشها بارد وماشي ترانسبارون قماشها قماش ماشي هذاك نيلون ولا لي يسخن ولا لي يعرق في الصيف كيما شتو تجي هي كروازي من الفوق وتجي فيها لي زيلاستيك هكذا باش تشد شغل تماركي دير ديماركاسيون. دونك تشوفوا في المانكان كيفاش بورتي كيفاش تبان فيها بليزيور كولور فيها لورانج الفار نوار جون خرجوا قايتك فوالا كيفاش تكون بورتي بزاف شابه. Et voilà, pour le troisième article, commandez le pyjama Facebook toujours. 2 pièces, pull demi-manche ou pantalon. سروال طويل ou large من تحته. كاين بونتا كورت اللي يجوا فيهم لي شورت. خيرت هاد لا كولور فيرت vu que mes pyjamas كامل فيهم الغوز ولا البلو ولا كامل دونك هاد لا كولور شابه شغل تاع صيف وبرده فيها هاد لي ديتاي تاع لي شا شغل بلي انسترومون ميوزيكو. هادي لا مارك ريندا سي ترك مارك ترك وشنو عندهم بروبليم لي ترك سيك لي عندهم دي فوس تاي سيتادير اذا تلبسي ام دي ال والال تدي الاكس ال والاكس ال تدي دي اكس ال هكذا باش تطيحوا في لا تاي تاعكم سوا اون بليس لي بيجاما يجوا لارج يجوا شابين باش تحسوا راحتكم كونفورطابل. كيما وريت لكم سروال جاي طاي اوت بزاف هايل بزاف كونفورطابل فوالا عملت لي ديتاي تاع القماش كيف قماشها بارد والسروال فيه لي ديتاي كيما البول فيه هذوك راس تاع قط هذوك ومام في القلب هذاك لي زغير اللي فيه لي غيور اللي فيه في السروال تانيت باسكو دي فوا تلقاو دي بيجاما سروال من جهه والبول من جهه نديري با كيف شغل جابوهم ولصقوهم اي فوالا هليك فوتو باش تبان بيان. Sinon, le coup de cœur, enfin j'ai reçu ma commande de Burkini. Donc, هادي شريتهم Instagram, j'ai commandé Instagram.
واحد لي دو سور شغل زوج خيات عندهم اون باج، هما بداو en 2013 حلو مغازان وكانوا يروحوا للترك يجيبوا سلعة، كانت صغار وين تلقاو مرا في الدومين تاع الكوميرس. اي فوالا دوك يخدموا باليطات تاع العرايس، يخدموا هاد العام خدموا لي بوركيني كيما شفتوا. لا كوموند تلحقكم هكذا في ساشي مكتوب فيه الاخر ديالكم، فيه لي رونسينيمون ديالكم، نيميرو التليفون، لادريس، اكسيتيرا ولو بري. هادي في بليده، هما جايين في بليده بصح يليفريو لي 48 ولايه. بون في الجي ولي زالونتور تاع بليده سي بايمون ما اما سمحت تلحق عندك لا كوموند وتخلصيها. سينو لي 48 ولايه سي باغ ام اس ولا باغ تاكسي. كيما شفتوا هاد البوركيني دي اون بلو نوي، انا كنت حابه اون نوار مي صار روبتور دو ستوك، دونك قاعد لها في بلو نوي لوبرجين. فيها بليزيور كولور، فيه البوردو ومام حد دخل اون نوفيل كولور لا سيمين بروشان ان شاء الله. دونك كيما شفتوا هاد البوركيني فيه 3 بياس، فيه لو توربون تاعو وفيه لو فيزو كيف جاي طاي اوت كونفورتابل، يعني لا فينيسيون فريمون كي القماش لا فينيسيون كلش. بون كي تشروها عفسه اونلاين تخافوا تبداو تقولوا ما تجينيش، وسورتو هكا بوركيني انا قلت القماش تاعو دوك يكون خشين قبل ما يجينيش مي نو، قماش خفيف هايل سوبل ما ياكلش، باسكو دي فوا كاين دي مايو شغل قماشهم ياكل، مي هذا لا بيان شغل فينيسيون هايله. كيما شفتوا هدايا لو او يجي من القدام، شوفوا الرقبه طالعه كاع يتيك يخبي لكم كاع الرقبه وفلودو بلا فيرميتور كلير وما يجيش لاصق، ماشي هذوك اللي غير التمخ يلصق عليه كاع يتيك. على بها فاش عجبني شغل في لي زيبول عنده لي فولون وتحت كيف بالفولون، شوفوا زوج هكذا كيف نخلي لكم فوتو بورتي باش تشوفوه ابوبري كيفاش داير، وكامل لي بري ولا لي باج وكامل نخلي لكم في لا بار دانفو لي انفورماسيون غايتك نخليهم لكم لتم. كما قلت لكم شوفوا لي ديتاي في لي زيبول هذوك لي فولون لي فيه لتحت كيف لي فريمون شغل عندهم حسن المعامله، كيفاش يتعاملوا مع لي كليونت تاعهم، مساكن يعيطوا لهم على 7 تاع الصباح يريبونديو حتى ل 10 تاع الليل، هما مازالهم يحكموا لي كوموندو كامل. مي فريمون اي سون جونتي، ميم لا ليفروز اللي تخدم معاهم اون كان نساء، كاين نساء ما يحبوش يليفري لهم راجل، كاين واحد لا ليفروز تخدم معاهم بزاف هايله تاني. كيما شفتوا هاوليك هكذا تحبوا ديروا كابتور في لي رونسينيمون لهنا هاوليك هذيك لا كولور اوبرجين. بون في لي فوتو بيان سور ينقصوا شويه ماشي كيما في الصح، هدايا البوردو وهدايا نوار. دوك نلحقوا لارتيكل سويفون اللي هو ساك. هاد الساك الكبير نوار كيما شفتوا لا فورم ديالو يجي من الفوق كبير بارابور لتحت. لا ماتير ديالو بزاف هايله شغل لا فينيسيون كلش. هذا بزاف براتيك لافاك، راني نستنى غير وقت نولوا لافاك باش نروح نرفد فيها، نروح نقرا ونداه. قلت لكم يرفد بزاف واسع في الداخل واسع، يرفد لكم بزاف ميم في لي فواياج كل وحده تحب تروح لي فواياجي تدي معاها لي بابي ديالها وكامل. كاش شغل تاني لي زونسينيونط وحده تخدم بروف ولا تاني تساعدها بزاف. لي مامون تاني اللي عندهم لي زونفون كيما شفتوا هنا عنده تاني ان سانتورون يتعلق فيه دي بوش من الداخل. ولا فيرميتور تاعو بيان سور. لو دوزيام ساك ديت هدايا جاي صغير عليه بارابور، جاي في الباج كما قلت لكم. هاد لا ماتير تاعو الجلد ولا جو سي با بزاف هايله وشايد روحو وكاليتي شابه، يعني توب دي توب. فيه دو كولور
كيما راكم تشوفوا بهاج والمارون دونك لا شغل واحد المارون رايح الميال فيه كيف بوش من اللور عنده برك يديه يزغدو بزاف اسونسيال فيه لا سانتور كيف شوفوا كيفاش تجي امبالي جاوني بين زوج امبالي بلي ساشي تاعهم كلش فوالا كاين من داخل هاد الساشي رومبلي دار شغل معمر بالهواء باش ما يتعوج لكمش الصاك ديالكم لهنا كيف دو بوش تحبوا تحطوا مرايه بابي موشوار مفاتح جو سي با هنا تاني اون بوش فيها بلا فيرميتور اي فوالا حبيت نوريكم هنا كيفاش تديروا لا ديفيرونس واحد كبير وواحد صغير فوالا هاد تقدروا ديروه هكذا من هاد لو كوتي ولا تقدروا ديروه من هاد لو كوتي اللي جاي سامبل اي فوالا لا باز ديالو جايه يابسه شغل على بها تخليه شايد روحو ما يتعودش كامل سينا همليك لي فوتو هاوليك اللي انا ديت النوار اللي على دروات الكبير وهذا الصغيور اللي على لاغوس اللي جاي على لاغوس عندك هو بور لارتيكل سويفون هو هاد لا صوندال حاشاكم بزاف سوبل طريه اون ديري با راكم لابسين غايتيك وشوفوا لي ديتاي اللي فيها شابه فيها كوتي بنوار جاي شغل مات ماشي غلاسي وكوتي الاخر اللي جاي شغل غري دوري ماشي ديك دوري جو سي با مي برييش فريمون لهنا تقدروا ديروا لا شغل تسقموها على حساب رجلكم تزيدوا ولا تنقصوا فيها على حساب رجلكم اي فوالا هنيك بورتي بزاف شابه فيها 3 كولور كاين نوار الباج الغوز دونك كيما حبيتو اي لو ديرني ارتيكل هو هاد لو ليسور اللي شريتو كومونديتو فيسبوك كيف وشريتو هذا ريمينتون شتو بزاف يهضروا عليه هذا كيراتين ثيرابي برو يجي معاه لا بوشيت ديالو كيما راكم تشوفوا هذا كان اون بروموسيون شريته من عند كاليكسا كوزميتيك اللي معاش كاليكسا ستا ماغازان جاي في سونتر كوميرسيال طيبه تاع بجراح ويدير لا ليفريزون لي 48 ولايه دي الحاجه اللي مليحه شغل في لي ماغازان اللي يديروا لي 48 ولايه ليفريزون ميم ما تكونوش اجي تقدروا ديروا لا كوموند ديالكم وتلحقكم وشنو سمعت باللي خرجت لا كوبي تاع هدايا دونك خذوا حذركم انا ما قبل ما نشريه رحت شفت في يوتيوب كاين دي كريتير اللي تعرفوا ديروا ديفيرونس بينهم بين لا كوبي وبين لوريجينال كيما شفتوا هاوليك فيه حتى 230 دوغري مي فريمون انا سيتو بور لا 5e فوا جو سيتو 5 فوا مي فريمون كي يجبد شعر on dirait درتو كيراتين لهنا فيه هادي بروتيكسيون اون سورت دو بروتيكسيون يتغلق هكذا ويتفتح فيه وين تشعلوه فين تنقصوا وتزيدوا لا تمبيراتور وهداك لو بوطون تاع يسينيالي لكم شغل بروتيكتور يسينيالي لكم كي تكون سخانه بزاف على شعركم يسينيالي لكم هنا فيه لي مانيوال ديتيليزاسيون بيان سور وهذيك لا بوشات حاجه اللي مليحه فيها سيك تدوها معاكم كي تروحوا فواياج ولا اون بليس كي تكونوا تخدموا به تحطوها فوقها فوالا لهنا نكونوا لحقنا لا فين تاع الفيديو ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم نقول لكم على بروشين ان شاء الله